السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نهضروا على الاجراءات والوثائق باش تاخذ شهادة الخطوبة. هذا الفيديو غادي نعطيك هذاك الشيء غادي تحتاج باختصار، لان الفيديو ما غاديش يفوت دقيقة. اول حاجة غادي نعرفوا هي شنو هي شهادة الخطوبة والفائدة ديالها. شهادة الخطوبة كتثبت الحالة الاجتماعية ديال الشخص، اي واش عازب او مطلق او متزوج او ارمل. التكلفة ديالها بالمجان، اي ما كتخلص والو باش تاخذها. ملحوظة، هاد الشهادة كتاخذها في البلاصة، ولا تعطلات كاع كتبقى نهار وكتاخذها. هاد الشهادة ساهله باش تصيبها، خاصك غير نسخه من بطاقة التعريف الوطنية، نسخه خضراء من عقد الازدياد، تصريح بالشرف غادي تاخذو من عند المكتبة او من عند كاتب عمومي، وكتعمرو بالمعلومات ديالك، وكتدي معاك جوج ديال الشهود. هاد الشهود كيشهدوا واش انت عازب او مطلق او ارمل. ضروري هاد الشهود خاصهم يديو معاهم la carte nationale فاش يمشيو يشهدوا معاك. جوج تصاور. كاين بعض الوثائق كيتزادوا في بعض الاستثناءات، بحال الا كان الشخص ارمل او ارملة كيجيب او كتجيب شهادة الوفاة ديال الزوج او الزوجة، وفي حاله الطلاق كيخصو او كيخصها تدلي بشهادة الطلاق، بالاضافة لمدة العدة بالنسبة للمطلق. كتجمع هادشي كامل في ملف وكتديه للمقاطعه، وهما غادي يعطيوك ديك الساعة شهادة الخطوبة في البلاصة.